السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، لكم منا كل التقدير والاحترام. إن شاء الله تكون لنا إفادة معكم. خوتي، كما رانا قاعدين نلاحظوا، أنا والله نحب نحفز يعني الفئة المبتدئة من المربيين تاع العصافير. كما رانا نلاحظوا إخواني، هنا راه عندنا فيش دو برودكسيون اللي هي هذه قدامكم خوتي الأعزاز. يعني الإنسان كيحب يخدم بطريقة يعني نظامية وبطريقة علمية وما يغلطش في الإنتاج نتاعو، ومثلا ما يطيحش المربي في حساب نتاع الايام نتاع البيض ولا التفقيس ولا كذا الى غير ذلك. احنا كمربيين كل نعرفوا باللي لافمال مثلا حطت البيضه في اليوم الفلاني، ولا حطت البيضه ولا فقس الفرخ في اليوم الفلاني. ماذا بنا نتبعوا هذا لافيش دو برودكسيون كيما هكا باش نقدروا اخواني الاعزاء نعرفوا الطريقه نتاع العمل نتاعنا كيفاش راهي جايه وكيفاش راهي يعني قدامنا هكا كيما راهي موضحه امام اخواننا الاعزاء. نعطيكم مثال حي اخواني. كما عندنا هنا لافمال نتاع الموزايك هذه، هاي خوتي الاعزاز كالكا على البيض يعني ما شاء الله. وهاي لافيش دو برودكسيون تاعها اخواني الاعزاء كيفاش تكون. هنا راهي موضحه امامكم كناريم موزايك زيوروج. راهو على بالنا يعني النوع نتاعها وش هو. هاكم تشوفوا خوتي قدامكم. نحطوا مثلا اليوم الاول اللي حطت فيه البيضه، اليوم الثاني، اليوم الثالث الى غير ذلك، ونتبعوا كيما هكا بطريقه ان شاء الله تكون نظاميه. اخواني، لكم منا كل التقدير والاحترام. اللي ما فهمش اي حاجه يراسلنا نبعثوا له يعني في البي دي اف هذا النموذج، وراه يعني متوفر. مرحبا بخوتنا جميعا. احنا ماذا بينا نعاونوا الجميع، نعاونوا الناس المربيين الكل بطريقه علميه وبطريقه نظاميه. هاو خوتي الموديل قدامكم فيش دو برودكسيون، هاي كيفاش تكون. نبعثوها لكم بي دي اف، ما كاين حتى مشكل. مرحبا بكم خوتنا جميعا. وحنا الهم الوحيد نتاعنا هو الارتقاء بمستوى المربي الجزائري. هاو خوتي كيفاش تكون. هاي هنا مثلا كوبل ريد فاكتور. ها مثلا هنا عندنا خوتي العزاز كذلك. ها نتبعون ماركيو كلش. تبعون ماركيو كذا الى غير ذلك. تخدمها كيما هاك برك سهله جدا. وروح هكا بربي ان شاء الله كلنا افاده مع اخواننا الاعزاء. انا عدت لكم فقط يعني النموذج كيفاش يكون، وهاو هنا رانا نخدموا به. اخواني اللي ما فهمش اي حاجه يخليها لنا في التعليقات. رانا رهن الاشاره نتاع جميع المربيين. لكم منا كل التقدير والاحترام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.